bonsoir j'espère que vous allez bien. Donc في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنقدم لكم لا غوسيت الحرشه المغربيه الاصيله اللي بيان سور كل شيء كيعرفها وغنيه عن التعريف، وكاينين طرق عده كذلك بانكم يمكن لكم تصاوبوهم بالطريقه اللي عجباتكم. انا غنبارطاجي معكم دي شيل اللي مختصين كذلك في الحرشه المغربيه الاصيله، وكل وحده كديرها بالطريقه ديالتها. بيان سور في هذا الفيديو هذا ما درتش لكم غير نوع واحد ديال الحرشه، يعني كاينين دي شين اللي مقادين الحرشه بطرق عده. دونك انا في هذا الفيديو هذا في هذا الفيديو هذا انا غنبارطاجي معكم بيان سور الحرشه بالحليب، وكنتمنى تعجبكم ان شاء الله وتجربوها وردوا عليا الخبر دائما مع اذواق اسيا الخارقه بيان سور. دونك ما تنساوش لي لايك سبسكرايب تفعيل الجرس ولي بيل كومونتير ديالكم، وشكرا على الدعم ديالكم بزاف، وشكرا على 1339 ديال لي زابوني سير ماشين. انا جو سوي تري فيير وحق الله العظيم، يعني ما كتصوروش قداش فرحانه بكم، والحمد لله كنقرا لي كومونتير ديالكم وكنزيد انني نتشجع وكنزيد نعرف انني ما كندير شي حاجه خايبه، وبيان سور باقي الخير القدام وباقي غنديروا لي فلوغ زوينين وغتعيشوا معايا كذلك حياتي الشخصيه وغادي تزيدوا تعرفوا عليا اكثر وكثر وكثر. شكرا لكم نتوما المتتبعين الحقيقيين، وشكرا لكم كذلك المتتبعين الخفيين اللي ما كنعرفهمش وكيشوفوا القناه ديالي بيان سور. دونك حتى نتوما شكرا لكم ومرحبا بكم في القناه ديالي، وما نطولش عليكم يلا معايا دوزو شوفوا لي شين اللي عندهم واحد المحتوى زوين، وكذلك صوبوا الحرشه. هذه واحد الفكره درناها مع بعضياتنا، يعني قلنا نديروا الحرشه بطرق عده. هادو دي زامي ديالي وانا غنبارطاجيهم معكم، وانتم طبعا يعني يمكن لكم تشوفوا اي غسات عجباتكم وتجربوها وبصحه وراحه ان شاء الله. اي فوالا دابا غادي نبارطاجي معكم الحرشه بالحليب اللي درتها كذلك في المول ودخلتها الفران. جات غزاله وزوينه وبنينه وشهوه منها ومحمره بواحد الطريقه يعني زوينه، انا كنفضل انني نديرها مع الشوكولاط كتعجبني بزاف افيك اتاي المغربي الاصيل ولا ما نعاودش لكم. دونك شوفوا معايا الفيديو حتى الاخر. تحياتي. فوالا ميزامي هادو الحريشات مختلفين، يعني طرق عده اللي كتقدمها لكم قناه ساره انتصار. حريشات بالفينو طريقه زوينه واقتصاديه، وبيان سور كذلك حرشه سائله في مقلاة من طرف سهام شانيل اللي بيان سور كذلك ديكور واعر، وادريسي ديليس اللي قدمت لنا حرشه بالجبن والزيتون والزعتر، حرشه وفرماج واعره حتى هي وعجبتني. وكذلك هاد الحرشه بالحليب من عالم فرح المتنوع اللي كتعجبني كذلك القناه ديالها بيان سور، وقناه مدام اسماء حريشات كتقدم لكم بالبانيني والجبن والفلافل طريقه زوينه، وحريشات بالطول اللي كتقدمها لكم قناه ايمن الرائعه، وحريشات بكيغي مع هاي بيوتي 28 اللي هي فريمون زوينه، واخيرا الحريشات اللي كتقدمها لكم خوله الدريوي حرشه بالليمون في الفرن اللي واعره، وغادي نجربهم كاملين بهم. دونك كنبداو على بركه الله. المقادير ديالنا ديال الحرشه كنحتاجوا فيها 2 الكيسان ديال السميده و2 الكيسان الحليب بيضه خماره حمراء ايديال وقبصه الملحه ومعلقه كبيره ديال السنيده ونص كاس ديال الزيت. هادو هما المقادير اللي جد ساهلين وبساط، ويعني يمكن الجميع يحضروا. اولا كنبداو بالسميده ان شاء الله. بسم الله. ضفت الكاس الاول وزدت عليه الكاس الثاني دابا، وكذلك غادي نضيف ليه نص كاس ديال الزيت. كنخلطهم مزيان بهذه الطريقه هذه حتى كيمزاج الخليط مع بعضياته، وصافي انا كنبقى نحرك فيهم بهذه الطريقه يعني حتى كنحس بالسميده انها شربات الزيت وكتولي لنا بحال هذا الشكل هذا. صافي وكنضيفوا ليها البيضه اللي ذكرت لكم في المقادير.
وكذلك كنضيف ليها معلقه ديال الملحه ومعلقه كبيره ديال السنيده، وكنضيفوا ايضا الخماره الحمراء. من الاحسن تستعملوا غير وحده صافي، راه كتجي زوينه ورطبه وهشيشه وكذلك منفوخه. اون بليس كتجي بنينه بزاف، غير جربوها على طريقتي. دونك غادي نبدا عاود نخلط المكونات كامله مع بعضياتها، وضفت كاس ديال الحليب كيف ما شفتوا معايا. كنخلط مزيان دوك المكونات، يعني تقريبا واحد دقيقه وانا كنخلط فيهم مزيان. ومن الاحسن انا كيعجبني نخلط بايدي، حيتاش حتى كتشرب العجينه. وما تخافوش، انا غنضيف كذلك الكاس الثاني ديال الحليب، حيتاش البعض منكم غيشوفني انني ضفت الكاس الثاني غادي يتساءل غيقول كيفاش عملات ليها، راها جات جاريه وجات في شكل وكذا. وليني اخوتي خواتاتي راها كتشرب وكتولي قاصحه ومتماسكه ملي كتبقاي تخلطي فيها بايدك مزيان، يعني المده اللي عطيتكم. اون بليس راها ان شاء الله غادي تعجبكم ملي غتجربوها. دونك دابا غادي ناخذ المول فين غادي ندير الحرشه ديالنا. كندهنها مزيان بالزيت بهذا الشكل هذا، وكندهن كذلك الجوانب ديالها ما نساوهمش باش ما تلصقش لينا الحرشه في داك المول اللي حنا باغيين نعملوها فيه. يمكن لكم تستعملوا اي مول عندكم في الدار. وكنضيف ليها انا سميده غليظه بهذا الشكل هذا وبهذه الطريقه هذه اللي انا كندير. فريمون غير جربوها وتوكلوا على الله وحيدوا العكس. وانا بديت دابا كنضيف المكونات ديالنا اللي وجدت. شوفوا كيفاش ولات ديك العجين ديال الحرشه، يعني انها تجمعات ولات قاصحه شي شويه، ماشي بحال في الاول كتكون رطبه وكتبان يعني هشيشه. ومني وجدتها دابا في المول، يعني انا ديجا راني سخنت الفران. اي فوالا الحرشه ديالنا راها دابا واجده وجات رائعه وزوينه وهائله، يعني بهذا الشكل هذا. وانا دابا غادي ندخلها الفران اللي ديجا كنت خليته كيسخن على عافيه مهيله. وبهذا الشكل هذا يا راكم شفتوني ناقصه على الفران لواحد الدرجه ما كتصورش، باش ما تحرقش لينا الحرشه ديالتنا وتعطينا واحد المنظر زوين. ونتسناوها حتى طيب خوتي خواتاتي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحرشه اللي وجدت لكم بالحليب، اللي زوينه يعني كتجي لذيذه وبنينه وهشيشه. وكيف ما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه هذه انا قطعتها مرصويات صغيره، وانتم يمكن لكم تقطعوها بالشكل اللي يعجبكم. كتجي محمره ويعني وعاطيه للعين، وانا كنفضل نستعملها دائما مع الشوكولا حيتاش كتعطينا ثاني واحد لوغو سبيسيال افيك اتاي المغربي الاصيل. وهاد الدكه هذه اللي نتوما كتسمعوا بالصحه والراحه الحرشه اللي وجدنا اليوم. ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم خوتي خواتاتي. وما تنساوش تخليو لينا لي بيل كومونتير ديالكم، وتخليو لينا لي لايك وسبسكرايب تفعيل الجرس. وتحياتي كبيره لكم ولكل المتتبعين قناه اسيا اوفيسيال اف بي اس. وان شاء الله نتلاقاو في فلوق جديد وفيديو جديد باذن الله. تحياتي بالصحه والراحه.